السلام عليكم، أزول فلاون، مرحبا بكم في صفحتكم وقناتكم قناة اثاث ثقه. رانا نقراو دائما تعليقاتكم وشفنا باللي demandيتو بزاف les salons، قررنا نعاودو نورو لكم le salon Cloud. خاوتنا، le salon Cloud هذا اللي راه غني عن تعريف، يعني عنده شهر من اللي دخل بصح دار buzz بزاف خاوتنا، يعني حاجة ما شاء الله. راهو تابع للعائلة الصالونات الفخمه خاوتنا، يعني الانيق الامير السلطان، يعني واحد من الصالونات الفخمه والانيقه جدا خاوتنا. قبل ما نبداو la vidéo تاعنا خاوتنا، ما تنساوش ديروا لنا j'aime فضلا وليس امرا خاوتنا، وتابوني وتفعلوا زر الجرس باش يلحقكم كل جديد خاوتنا. ونبداو على بركة الله خاوتنا بال trois places تاعو اللي راهي حاجة ما شاء الله واسعه، نقدروا نقولوا عليها quatre places، حاجة الله يبارك خاوتنا. كيما راكم تشوفوا التصميم تاعها بزاف عصري وشباب، ودرنا لكم deux jetés هديه من محل اثاث ثقة بالريش. كيما راكم تشوفوا الظهر تاعو راهو style Chesterfield، حاجة ما شاء الله خاوتنا. القاعدة راهي بال D 30، قاعدة جد مريحه. les pieds خاوتنا راهم تصميم بزاف انيق بال hêtre، l'encadrement كذلك، يعني الهيكل الخارجي راهو كامل en hêtre، و la finition اللي شفتوها من l'avant خاوتنا كذلك راح تشوفوها من l'arrière، حاجة ما شاء الله. كيما راكم تشوفوا l'encadrement هذاك راهو كذلك كامل en hêtre، يعني بخشب الزان، يعني راهو solide بزاف خاوتنا. deux places تاعو خاوتنا كذا ومثله، يعني كيما راكم تشوفوا التصميم راهو le même، ب deux jetés هديه من محل اثاث الثقه. التصميم تاع ظهر خاوتنا راهو كذلك style Chesterfield، les pieds راهم en hêtre، القاعدة راهي بال D 30، la carcasse راهي en bois rouge، حاجة ما شاء الله خاوتنا. ننتقلوا ونختموا مع ال une place خاوتنا. كيما راكم تشوفوا يعني نفس التصميم برك راهو مقسوم en deux، يعني كيما تاع deux places برك راهو مقسوم en deux خاوتنا، حاجة ما شاء الله. كيما راكم تشوفوا القاعدة راهي بال D 30، قاعدة جد مريحه خاوتنا، مع jeté هذه من محل اثاث ثقه. les pieds راهم en hêtre، l'encadrement كذلك راهو بخشب الزان، والظهر راهو style Chesterfield كيما deux places وال trois places خاوتنا، في deux accoudoirs يعني على اليمين وعلى اليسار هكا باش تضمن لكم الراحة اللي تستاهلوها خاوتنا. و la finition من l'arrière فهذا ال tissu اللي راهو بزاف شباب خاوتنا، وراهو بال anti-tache كذلك خاوتنا، يعني حاجة ما شاء الله، حاجة ما شاء الله خاوتنا. كيما راكم تشوفوا التصميم تاع l'accoudoir بزاف شباب، يعني جزء راهو بال capitonné وكاين هذاك التصميم اللي راهو en bois hêtre، كيما راكم تشوفوا حاجة ما شاء الله خاوتنا. وفي ال tissu راكم تشوفوا la finition رائعة خاوتنا اللي عودتكم بها محل اثاث ثقه. le salon Cloud خاوتنا اللي راهو مازالوا يدير ب 21 مليون و800 مع النقل مجاني ل 58 ولايه. ما عليك غير تتصل وحنا نجيبوه لك ونلحقوه لك للدار وتخلص في دارك. ما بقى لي غير نقول لكم شكرا على مشاهده الفيديو. ما تنساوش تخلونا دائما ارائكم في التعليقات اللي رانا نقراهم كامل، وفضلا وليس امرا اذا عجبكم الفيديو تخلونا j'aime باش تشجعونا وتابونيو معنا خاوتنا، كاين العديد من المفاجات يستناو فيكم. وبعد الكلام سلام.